شوفوا الجبنة كيف صارت، تحمرت من الجهتين. هيها شوفوا تحمرت من الجهتين. هلا بنحطهم بالصحن. هاي الصحن. نحطهم بالصحن. بعدين بنجيب المقلة بنحطه على النار هنا عشان نقلي البيض، وهاي بنحط البيضتين بالمقلة. هلأ بنجيب البهارات السرية وبنحطها مع البيض. هيها البهارات السرية، بنرش شوية على البيض، وبعدين بنجيب الشوكة وبنحرك عشان تتلخبط البهارات مع بعض. هلأ نتركها لحديت ما تستوي. شوفوا شوفوا منظر البيض. هذا فطوري مع جبنة مقلية. هلأ بنشوف الشكل النهائي لما ايش؟ لما يستوي البيض. بهذا الأثناء بنروح بنسوي كاسة شاي. الأكل هذا بده كاسة شاي. شايفين هي الكتل عبيته وبنسخن المية. شوفوا شوفوا منظر البيض كيف صار، كل ما بستوي بصير منظره مشهي. فصحتين على اللي بيعمل الوصفة تبعوني وبياكل. طلت الخبز من الفريزر، شايفين رغيف خبز قمح صحي 100%. هلأ هذا الخبز بده تسخين. يا جماعة شوفوا هذا البيض، أنا بحب الصفار شوية مرق، فخلص هيك أنا بالنسبة إلي ممتاز البيض. خليني هلأ أحطه بالصحن. شوفولي شوفولي هالمنظر، منظر خرافي. هلأ بدنا نسخن الخبز، يعني كالعادة زي ما فرجيتكم من قبل تسخين الخبز كالتالي. بنجيب التنكة.